Soolking يفوتوها. تا كيفاه تنخلع. اي طاح غاشي، انا نسيت كاع بلي نجي على جال Soolking، البرقوق على راسه الزداج يتقايس خويا، نوامر طا كي ولاو يتربيو. ما راطيت انا. يا تنخلع ما vrai راطيت مالك، دخلها c'est vrai 150 بصح فوتها بال bien. هذاك. ما تامنش عقلك. اي طاش ضربوا معايا، اقسم مديت نوامر، c'est vrai مديت نوامر servir، ما نكذبش عليك، بصح وحده اقسم بالله لا vrai راني طايح شانقله عليهم، نوريها صاحبي. طاح كيما اي يا راك من نيتك، هذه خت هواري مالك. هذه خت هو واه مالك. ما تزيدنيش. او والله ايش صاي راه جاي، راه جاي راك مسكين، راه جاي هو. واش درتي؟ السلام عليكم. سلام وهري. شتك بارح في الحفلة تاع السوق طالق زينك les stories وكاع. والله العظيم واري vrai راطيت البارح، طاح كي حكمتها راطيت. راطيت عبد 150 شنو ندير بيها انايا؟ 100 شريتها مركز و 50 شريتها سكالوب. سما غير mais Soolking دار حفلة شريتها صوالح. انا نقول لك كيما هكا، انا هادو نزيدهم في روحي الدراهم، انت امك وقالت لك خصني 20 تقول لها ما عنديش. نتوما بني ادم، نتوما Soolking، ياه Soolking هو c'est vrai، c'est vrai هو chanteur وشرف الجزائر وكاع، وهو داك تعب في l'Europe وكاع، ما وقفوش معاه هنايا، بصح انت ثاني اللي دير كيفاه، مشي تقعد تتبع فيه، غناه كاع راكم téléchargé مالك. نعل والديكم كاع. تا normal من اختها ال numéro تاعها راه عندي. وهراي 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 وهراي. الشعب ضاع. علاش كاين؟ اختك البارح كانت في الحفلة تاع Soolking، راه عيانه، خليها ترقد. قاري يا قاري Soolking. صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان déjà في حيرة قلبي، كان déjà في حيرة العمر، سكنة حيرة قلبي.